هذول شنو ما تعرفون واحد تجيبونه شاهد. لحق ايه من هنا اخذ من ايد حجيجي شوف. واحد. ايه احمد وين؟ هذا وزين الحواجز. هذا احمد سحب المسدس اول شيء. شوف احمد ضربه دحك، انضرب احمد دحي دحي دحي. احمد وين راح يطلع؟ يطلع الغربي. شوفه ايه شوفه هذا احمد. ايه شايل مسدس؟ لا يا ضربه وانا ضرب شايل المسدس هنا. كمل عليه. هذا حيا الله. كم ضرب؟ سحبت التصوير هذا واضح مالت جريدة القتل. الحق يريد يتاكد منه. على المكتب واحد حتى انا اصل المكتب حتى لسه وياه واحد ما هذاك شلون تصب الباب وراه. هذاك يعني بالبيت تقدر تجيبه شاهد. وياه احمد ابو المحل موجود، كله موجود. لا تستلم الموضوع. هذا المسدس بيده. مضروب شد. جيت وصلته.